واخويا الله يرحم لك الوالدين، انا يلاه هاوده، الله يرحم لك الوالدين، الله يسهل. بحال واحد اللحظات ما بقاش اللعب مشاهدينا الكرام، حاز كمية كبيرة ديال ال parasol. ها انتم كيف كتشوفوا، يعني في هاد اللحظات حمله شرسة نايضه في هاد اللحظات مشاهدينا الكرام. يعني السلطات المحلية مجهودات جبارة كيقوموا بها مشاهدينا الكرام. كانوا بعض التشويشات عليهم الصباح مشاهدينا متبعينا، ولكن ما وقفوش، يعني اليقظة ديالهم، يعني الخدمة حجز كمية كبيرة ديال الباراسولات في هاد اللحظات. في ال week-end ما بقاش اللعب مشاهدينا الكرام في هاد اللحظات. برافو، حجز كمية كبيرة ديال الكراس والباراسولات. يعني حمله في هاد اللحظات. حمله في هاد اللحظات ما بقاش لعب. الله يهدى مشاهدينا المتبعينا، الله يهدى مشاهدينا المتبعينا في هاد اللحظات. حمله شرسة على اصحاب الباراسولات كيف ما كتشوفوا معايا مشاهدين شوف تيفي، ناضوا ليهم مشاهدينا الكرام في هاد اللحظات. حمله شرسة على اصحاب الباراسولات. صراحة الله يكون في عوان هاد الناس هادو، نتمناو يدار شي حل بديل هاد مالين الباراسولات باش هما يخدموا قانونيين، نتمناو باش يدار لهم حل. حتى دابا بزاف ديال الناس تيقولوا اعوان سلطة، اعوان سلطة ديالها خدمته مسكين، حتى هو راه ماشي جاي بزز منه في هاد الشمس هادي، راه واحد عون سلطة تهرس هذاك النهار، واليوم حنا كنشوفوا دابا، يعني راه حشومه هادشي اللي كنشوفوا فيه، يعني يعني راه نتمناو باش انا على الاقل يدير تاويل هاد البحر هذا، نتمناو باش يدير تاويل هاد البحر. يعني حمله شرسة في هاد اللحظات، حجز عدد كبير ديال الباراسولات مشاهدينا ومتابعين كما كتشوفوا معايا مشاهدي شوف تيفي، فاحنا دائما معاكم على المباشر. حجز كمية كبيرة ديال الباراسولات مشاهدينا ومتابعينا، يعني ما بقاش اللعب مشاهدينا الكرام. والله يدير شي شاول ديال الخير اخويا، يعني نتمناو باش ان هاد الناس يدير لهم الشاول ديال الخير. الاخوان راه ما يمكنش، الا بنادم تا هو الاخوان جاي باغي يخدم على راسو. فين هما اخويا؟ عطيني شي واحد باغي اش حسابهم عاد السيد، راه واحد زايد واحد كيساوي. حمله في هاد اللحظات مشاهدينا الكرام، ما بقاش اللعب مشاهدينا ومتابعينا. حمله في هاد اللحظات نايضه على موالي الباراسول.